Bon السلام عليكم، toujours groupe تقار électroménager ريتا. خاوتي اللي دومونداو لنا الفيديو تاع ال four électrique ventilé في l'original تاع Distripol تاع بجاية هكذا خاوتي. Bon la température تاعو 250 degrés، يشعل الفوق والتحت même temps، التحت والفوق وال ventilé، فوق الفوق وال ventilé، ال ventilé. هنا les programmes تاع الطياب خاوتي هكذا. الله يحفظك تعيش ربي يبارك فيك خاوتي. Numéro de série تاعو ها ولا تلقاوه في الكرتون من برا، وتلقاه ها ولا ايطالي FA 3540 HIXA، تلقاو فيه fiche de garantie تاع Distripol، وتلقاو la référence تاعو لهنا خاوتي. هاي la matière bleue، باب démontable خاوتي، الباب démontable ها ولا تفتح تنيطواي الزجاجة تعاود تسكر. وليده وليد ها ولا خاوتي في l'original Ariston. وكاين اللي يقول لك Ariston haute pointe، هاي اريستون، هاي l'insigne تاع l'haute pointe، هاي اريستون، هاي l'insigne تاع l'haute pointe، يعني des fois يكتبوها هنا haute pointe، des fois الاخر. وقلت لكم نعاود لكم l'original بال numéro série هكذا خاوتي. ها ولا في l'électrique ventilé راه disponible، اللي بري يحط لهم في ال commentaire يعطوك باش نمشيو la page خاوتي برك. هذا واش كاين، ها ولا كيش عامل وطياب تاعكم على بالكم l'électrique كيفاش يطيب خاوتي. تهلاو.